متابعيني الاعزاء ومشاهديني من كل مكان، اهلا بكم في فيديو جديد من الهند. هنبدا يومنا، هنتحرك للجنوب عشان ناخد اطول رحله قطر في الهند، او مش اطول رحله قطر لان انت على الهند قاره ممكن تاخدها من فوق لتحت في قطر واحد يستغرق 4-5 ايام. بس دلوقتي القطر اللي هناخده ده 18 ساعه قطر نوم. مش عارف اتوقع ايه ولا القطر هيبقى عامل ازاي، فخلينا نشوف مع بعضين. يلا بينا نبدا اليوم. Hello. This is Lulu. You ready for the train? I'm looking at the screen. I'm ready for the train, yeah. But I'm not ready to leave her. كريستينا الصراحة مش عارفة هتقضي 18 ساعة ازاي، بس غالبا هتاخد حبوب نوم عشان تنام الطريق كله. مش عارف جابوا الأغاني دي من فين، بس زي ما سامعين الاسكندراني لما ترجع. يلا بينا نبدأ. صراحة يعني عايز ابان ان انا متحمس وعايز يبقى عندي طاقة، عشان مش عارف هعرف انام ولا لأ. فمش عايز احس ان انا خايف عشان ما اروحش واتصدم، فخليني متفائل كده ونشوف ايه اللي هيحصل. It's fine. Time in a hostel. You told me. I came with a very big doubt that I'll go. بدأت رحلة القطار الأطول في حياتي، 18 ساعة على القطر. عندنا نص ساعة تاكسي لمحطة القطر وبعدين نجرب القطر بنفسنا. You ready bro? Oh yeah bro, just 18-hour train. وصلنا محطة القطر. الو تبدأ رحلتنا بتأخير ساعة في القطار، فللأسف عندنا ساعة نقعدها في محطة القطار في الهند. مش عارف هنعمل فيها ايه، بس دلوقتي بدأت أحس إن أنا في الهند مش الهند اللي بقالي فيها 4-5 أيام. في ناس نايمة في الأرض، زحمة جدا، في شحاتين كتير. فالصراحة يعني الهند التنوع اللي فيها حاجة عمرك ما هتلاقيها في دولة ثانية. – 18 ساعة قطر، يعني لازم يبقى معاك أكل ومية. مش عارفين القطر يبقى عليه اكل او ميه ولا لا، يعني عندنا حاجات نشتريها على القطر، فبندور دلوقتي في محطه القطر على حاجه نشتريها تبقى معانا زي سناكس للطريق. بس واضح ان مفيش اي حاجه. البدايه ان اصحابنا قالوا لنا ان القطر بيجي قطر نوم بس من غير بطانيه، فانت بيدوك سرير فاضي من غير اي حاجه. والقطر النوم هنا مش بيبقى كابينه زي مثلا القطر اللي كان في مصر او القطر اللي في ايران او اي قطر قبل كده ركبته، بيبقى دايما كابينه خاصه. القطر ده سراير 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 زي السجن، فلازم نجيب بطاريتنا. اشترينا بطانية $1. صراحة الحياة في الهند رخيصة بشكل غير طبيعي. وها قد وصل القطار. اطلع القطار، بسم الله نبدأ الرحلة. الريحة مش سيئة كانطباع أولي. الجو يمكن حر شوية في القطر، بس هي دي العربية. You ready? I'm ready. Are you ready? Looks like a jail. Oh my god. What are your first thoughts? You think you're gonna make it? Yeah, I will make it. I can sleep anywhere. ده سرير وده سرير. بدأت رحلتنا 18 ساعة على السرير ده. You ready guys? Let's go. زي ما انتوا شايفين هي مش كابينة، هي بس سرير زي السجن. الساعة 11:30 بدأت رحلتنا
اتحركنا قدامنا 18 ساعة، 11:30 بالليل، يعني هنوصل بكرة الساعة 6 العصر. هنوصل كمان 18 ساعة. المفروض ان انا دلوقتي هنام، هحاول انام، لو معرفتش انام هشتغل على شوية فيديوهات، وبعد كده الصبح هفرجكم القطر والدنيا منورة ويبقى فيه زحمة اكتر، لان احنا يعتبر اول محطة في الطريق، فالدنيا القطر لسه ما ازدحمش. بكرة اشوفكم. زي ما انتم شايفين السرير ما فيهوش اي فكرة، بس مفيش حاجة تانية، ولا بطانية ولا غطا ولا مخدة. هي تقريبا يعني تختة ممكن نقول عليها، بس مضطر تنام عليها وتقعد عليها وتعمل كل حاجة لمدة 18 ساعة. ساعات بيبقى في رحلات قطار أطول من كده، في ناس بتبقى جاية من مومباي من الشمال بتستغرق تقريبا 45 أو 35 ساعة، مش قادر أتذكر تحديد. ورجعنا لكم من جديد. صباح الخير. مش عارف شكلي عامل ازاي، بس نمت تقريبا 8 9 10 ساعات. السرير مريح، كلنا نمنا مقتولين، بس الفكرة ان هما قبل ما ننام كنا بنعرق من الحر في نص الليل، لان المفروض العربية دي مكيفة، بيفتحوا التكييف فجأة، ما بيقولوش ان هما يفتحوه. كلنا كنا نايمين حرانين من غير اي غطيان، فجأة كلنا صاحيين. بما انه عدى 10 ساعات من ال 18 وفاضل 8، خليني اخدكم في جولة سريعة في القطر، عشان امبارح بالليل زي ما شفتوا كنا تعبانين ونمنا ازاي. نعدي على الحمام اول حاجة. نعدي على الحمام دخلته امبارح كان لطيف جدا، يعني بصوا هو بلدي بس بيلمع. حمام نظيف. نخش حمام التاني، في حمام هنا هو زي حمام الطيارة، وعندك الحوض. ده الحمام بالنسبة للقطر هو كبير جدا. شاي طول الليل، او مش طول الليل قوي، يعني هو من الساعة 5 في واحد بيعدي كل مثلا دقيقة ونص لو حد عايز شاي. وكان في فطار، ملحقناش الفطار، فهبقى اصور لكم الغدا. عندهم سمبوسة 30 روبيا. الصراحة الحاجة على القطر رخيصة جدا، 30 يعني تقريبا بتكلف في نص دولار. 3 سمبوسة، 3 قطع سمبوسة بنص دولار، 7 جنيه. الصراحة مش عارف اقول ايه على الهند، بس الحاجة كلها رخيصة وكل حاجة كلها لحد دلوقتي حلوة قوي. يا جماعة احنا ما بنوصلش. لا انا اسفن. يا جماعة احنا ما بنوصلش، يعني بقالنا تقريبا دلوقتي 15 ساعة او 14 ساعة. حاسس ان انا بقالي اسبوع هنا. خرجنا كل حاجتنا ونبدأ نلعب. في واحد هناك مات خلاص. فكرة ان مفيش حاجة تعملها غير انك قاعد كده. اهم حاجة واحسن حاجة ان القطر مش زحمة. انا قبل كده شفت فيديوهات القطر ده بيبقى مليان على الاخر، الناس كلها بقى ماليه السراير، فاحسن حاجه ان احنا جنب بعض ومش زحمه. خلاص يعني فاضل 3 ساعات. اشوفكم لما نوصل. But once the same cat.
tear all the pillows up and like messed up the whole apartment. Oh my god. But I had yeah, one cats cat. are so funny though. I had one question. خدنا اكل بقى القطر. للاسف البرياني خلص، ما كنتش عارف ان هو يخلص، بس المهم خلينا نجرب البتاعه دي. شكلها جامد قوي. चिकन का है तो चिकन का लो. चिकन का या कुछ भी है तो बताओ. هي عباره عن खाया كيكه नहीं. एक बार. او عجينه، مش عارف ايه ده، بس مش بطاله حلوه. يا واخيرا البرياني الثمين وصل. فاضل لنا تقريبا اقل من ساعه ونوصل مدينه فيركالا، بس لازم نضرب ونجرب. وجبة البرياني دي كلفتني بالظبط $1.50، يعني تقريبا 22 جنيه. وجبة كبيرة فيها رز وفراخ. فهنجرب مع بعضينا سريعا. Drain the water when you boil the rice. 70%, 80% you don't use it left, and yeah, by the time it's حلوة أوي أوي. it usually gets cooked. Yeah. هلو مستر مونكي. Yeah. Because there's some strangest. ما كنتش متوقع ان انا هقول كده قبل ما نركب القطر، ان انا كنتش عايز انزل من القطر بسبب الناس اللي معانا اللي اتعرفنا عليهم في الهوستل وشاركونا الرحله. كانت اجواء الصراحه حلوه قوي، فما حسيناش بالوقت خالص. حسينا ان احنا قاعدين في اي مكان بنلعب وبنتسلى وبنحكي، فالموضوع ما حسيتش بيه خالص. واوفر اول القطر السرير كان مريح ونظيف ورخيص. $18 في الرحلة دي ولا حاجة. 18 ساعة، كل ساعة $1. Oh my god, we've almost arrived. خلاص وصلنا المحطة. هنودع القطار، نتأكد ما فيش حاجة نسيناها. Are you saying bye? You saying Actually, bye? you know, I'm kind of sad. I really like the train journey, Yes, and now I don't me want too. to leave. This is what I said. It's like fun. Yeah, I want to do it again. Let's do it. Yeah, bro. مومباي. ممكن نروح مومباي 40 ساعة. Thanks. أول مرة أوصل من قطر وأحس إن أنا مرتاح ومش تعبان، بسبب إن القطر كان مريح والرحلة كانت ممتعة. First time to arrive from Athens and I don't feel tired. Yeah. وبكده تكون رحلتنا انتهت أو ما انتهتش، لسه هنعدي قضيب القطر. Actually, on the train chart. I've never done this. Really؟ Yeah. من أوروبا أول مرة تجرب تعدي القطر من على القضيب. We'll rent a scooter. خدنا تكاتك ومليناها شنط، وبكده تكون رحلتنا لمدينة فيركالا الجميلة تكون قد انتهت للأسف برحلة توك توك سريعة. هنوصل الهوستل وأشوفكم في الهوستل، وفي الفيديو الجاي ما تنسوش كالعادة تدعمونا وتخليكم متابعينا، وما تنسوش تدونا لايك وشير الفيديوهات مع صحابكم، خلي القناة تنتشر على قد ما نقدر. وأشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.